دي واقعة حصلت فعلا ان عادل امام اتهجم عليه 3 عشان يضربوه وهو خارج من مسرحية شاهد ما شافش حاجة. متنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس وتدوس لايك لو فيديو عجبك. عادل امام خرج مع عمر الحريري اللي هو كان معاه في بطولة مسرحية شاهد ما شافش حاجة، وكانت بتزور العرض وقتها الفنانة زبيدة ثروت، وخرجوا كلهم وعزموهم على ان هم يبقوا موجودين في يعني مطعم او المطاعم اللي كانت موجودة في شارع الهرم، او يروحوا ياكلوا في مكان. فراحوا كلوا في فندق شيراتون، فراحوا الفندق شيراتون عشان يتعشوا. وعلى باب الشيراتون عادل امام اتعرض لحادثة ان 3 من الشبان حاولوا الاعتداء عليه. واحد منهم كان معاه قبضة حديد، عارف القبضة الحديد اللي بتتلبس في الايد دي في الافلام عشان يضربوا بيها والضربة تعور. واحد منهم راح مديله بالبوكس تحت عينه، كمان تحت عين عادل امام. وواحد تاني ضربه بالمطوة. كان عادل امام يمكن كان هيموت فيها لولا ان المعجبين اللي موجودين في الشارع كلهم اتدخلوا وحاولوا يبعدوا عنه. كمان كان في مطرب اسمه محمد عبد المطلب، طبعا مطرب شعبي شهير جدا، احضر سهره هناك في الفندق، فلقى عادل امام وكده، فبدا يسيطر على الوضع كمان هو والناس اللي معاه. الناس اللي حوالين عادل امام بداوا يعني يتعرفوا على الشخصيات دي، لقوهم كمان من المرتادين للشيراتون، يعني ناس معروفه. يعني ال3 دول ما هماش بلطجيه، ناس موجوده بتحضر في الشيراتون كتير جدا وبتسهر كتير. وبعد كده عرفنا ان عادل امام برضه قال ان دول حاولوا يضربوه قبل كده. فالناس اللي موجوده بعد ما اتعرفت على ال3 اللي بيعتدوا على عادل امام ادوا له اساميهم في ورقه عشان يروح يعمل بلاغ. وراح يعمل بلاغ فعلا، لقى في منهم 2 تجار سيارات، اصحاب معرض سيارات يعني. نكتشف في الحكايه على حسب كلام بقى ال3 التانيين دول، قالوا ان عادل امام ده كان خلاف بينه وبينهم، يعني ان عادل امام كان عايز يبيع عربيته القديمه ويشتري واحده جديده منهم. طبعا احنا عرفنا ان هم تجار سيارات. فعادل امام بعد ما قعد يعني يتكلم معاهم كتير ويعرض عليهم الموضوع ده كتير، وبداوا هم يتحركوا ويشتغلوا ويدوروا على مشتري، راح عادل امام مغير رايه وما رضاش يبيع. فده اللي خلاهم يعني يتعرضوا ليه قبل كده ويتعرضوا ليه تاني. والمهم، هل الموضوع ده حقيقي فعلا ولا هم اقترحوا الموضوع ده ان هم يقولوه عشان يطلعهم من المشكله دي؟ ومع ان يعني وجود سبب الاعتداء عليه مش هيخليها ابدا موضوع عادي، يعني برضه مش هيعفيهم من العقاب لو في حاجه. ولحد النهارده ما اعرفش الواقعه دي فعلا زي ما هم قالوا عشان رجع في موضوع البيعه بتاعت العربيه، ولا في حاجه تانية. دي كانت حلقتنا النهارده. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس وتدوس لايك لو الفيديو عجبك، وانتظرنا في الحلقات الجايه.